سلام البنات، نتمنى تكونوا بخير وبصحة جيدة. حبينا اليوم نديرو ان شاء الله شوية تاع رشتة ليلة القدر ولا ليلة 27، نعد علينا ان شاء الله بالخير وعقوبة العام الجاي ان شاء الله يا ربي لينا والأمة الإسلامية، لا فاقدين ولا مفقودين يا رب. من هذه المناسبة نرحم على الأب تاعي الله يرحمه، اليوم ليلة القدر، والله يشافي الأخ تاعي، والله غير دعوا معايا قولوا الله يشافي الأخ تاعي راه مريض شوية. اللي شي عندها شي دعوة صالحة تدعي معايا الأخ تاعي. بالنسبة للرشة تاعي اللي نديرها كل يوم عادي كيما الرشة تاع أي جزائرية، أنا نحب ندير رشتة كون جات مشتى ندير رقاق ولا تريد، ولا عندي طرف تاع دجاج. حنا من الرشتة ماشي من ثقيلة ولا زعما ناكلوها غير درت شوية حريرة ودرت شوية بوراك سلاطة ورشتة، هادو اللي نفطرو بيها. درت الطرف اللي كتبها ربي تاع الدجاج، وعندي شوية تاع لفتها من زوج حبات، وحبة تاع courgette، بنتي تحب ال courgette، وحبة تاع بصل كبيرة، عود قرفة، شوية فلفل كحل إذا كان عندك الأبيض، الملح، وشوية قرفة رطبة ماشي بزاف، والسمن، وربع مغارف تاع الزيت. دوك نديرو البنات مع بعض وتشوفوا. وهاي الرشتة. ونفس نسيت الأم تاعي كل عام وهي بخير، وربي يعطيها الصحة ويعافيها، هذا ما نقول. ما فالأم تاعي تاكل كل دير معايا 27. العام اللي فات الأم تاعي دارت معايا 27 وكلات رشتة. هاد العام راهي عند الأخ تاعي الصغير، ماشي الصغير الصغير متوسط. من هذه المناسبة نتحية نقول صحة فطوركم كاع اخواتاتي والخوتي الكبير الصغير، اختي الكبيرة المتوسطة، كاع خواتاتي وخوتي، وكل عام هما بخير. وعاود نطلب منكم ادعوا معايا الاخ تاعي الله يشافيه. اي شي وحده عندها شي دعوه صالحه هذه ليلة القدر الله يشافي خيي الله يشافيه. هذه هي الرشته، واني دايرة شوية تاع حريره وبوراك وسلاطه. درنا شوية تاع زيت شوية تاع السمن هاوليك، دوك نديرو في طروفه تاع الدجاج ان شاء الله. هاد الحريره درت غير قد الفطور اليوم، هاد الحريره جديدة درتها اليوم. انا مول الدار يحبها شوية ثقيلة بالتشيشه، هاد التشيشه تاع مغرية ما شاء الله ما شاء الله، خفه طيب. شوفوا مع قزبر اليوم جابوا لي من الجنان تاعنا ما شاء الله. هاوليك درت طروفه تاع دجاج هايليك، درت حبه تاع بصل كبيرة حبه ونص، درت الملح سكر جبير شوية في الكحل اللي عندها الابيض احسن، وملح وعود قرفه دوك نديره سكر جبير والملح وشوية تاع قرفه رطبه وعود قرفه تاع العود باش ما تطلعش كحلة. ودرت صراحة انا في الرشته يعني ندير نص كيب تاع الجومبو تاع الدجاج، يعني صراحة ما تجيش بنينة كون ما ديريلهاش هكذا. وهنا عندي طرف حبة تاع لفت ونص تاع courgette، ودوك نزيد حبيبة بطاطا. انا نحب البطاطا في الرشتة باش تقلي المرقة. وراني دايرة شوية بوراك وشوية تاع حريرة، هادو راني دايرة فطور وسلاطة والحمد لله. هاي ليك عود قرفة، ودرت مغرف تاع السمن متوسطه، وثلاث مغارف تاع الزيت. نقلو كلشي مع بعض على الطريقة تاعي. هاوليك شوية تاع حمص. شوفوا يا البنات واحد الحمص جابوا لي من الدار تاع الميزان، هاد الحمص دارين له الحلاوة، السكر ماشي طبيعي الحمص هذا، وما شاء الله. انا ما في الحمص كي نحب نطيبه 20 دقيقة يجي عبر، هذا 17 دقيقة ولا 16 دقيقة طاب، ما شاء الله ما شاء الله. ما على باليش تكون مولده، نسقسيه نقولها واش المرقه ونقول لكم عليها. هاي ليك هاي المرقه، لا غير شوية تتجمر. بسم الله. هذا طايب، غير زيد شوية تدخلها السخانه وصاي. دوك من بعد نفورو الرشته. هاي ليك الرشته، هاي ما شاء الله يتفور. هذه التفويره الثانية البنات، هاي لك ما شاء الله. هاي المرقه البنات طابت، طفيت عليها. هاي البنات رشتة. تعرفوا البنات شحال الساعة؟ راهي 2 تاع الليل. حنا كليناها شوية بكري متسحرناش بها الصباح، راهي 2 تاع الليل. هادي رشتة مع شوية تاع شربات. كل عام وانتم بخير. سلام.